انني العالم القرد عليشتاين طلعت نظرية اللي تنص كل شخطة تقابل شخطة. وتسمى نظرية الشخطة. زين، هاي النظرية نقدر نسويها إلى نظرية أخرى، حيث نجر شخطة منا وشخطة منا، صار مربع مصموط الزاوية. مربع مصموط الزاوية نجر له شخطة منا، شي يصير؟ يصير مستطيل مشقوق الزاوية. كل مستطيل مشقوق الزاوية بكل زاوية مصموطة تقابل زاوية مشقوقة. ونظرية الدائرة المعقجة، نظرية الدائرة المعقجة، وهي كل دائرة معقجة تصير تشريب. وباع المطر بعد، شوف المطر، شوف شوف قبل، اي والله ساعة السود، ساعة الصفر تطب بخشمك. اي اني مخبل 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 وزير الكهرباء، اي اني مخبل. زين يلا يلا. ريال مدريد سقطت من ورا برشلونة سقط. يلا شو نسوي؟